زميلك ابو نيبال. ليه بالحبيب؟ بمجموعة مطلوبين بدنا نلقي القبض عليهم. ايه نبعث لك حدا؟ لا لا ما لنا محتاجين حدا، خليكم محلكم انتم، نحن مجهزين حالنا وزيادة. على راسي، على كل الاحوال نحن هون، بس اعتزتونا جاهزين. اسمعوا لا، هلا بتركضوا بتقولوا انا فخ يا معلم، شو عم تفهم؟ حاضر. هي كلمة برات الطريق حقك رصاصة واحدة، فهمان؟ الابر. يا معلم يا معلم واحنا بالفخ يا معلم، واحنا بالفخ. يا سلام يا سلام. تعرفتوا شباب، فكوا الحاجز واطلعوا بالطريق الترابية على السريع. يلا يلا شباب، يلا شباب. يا يا طلع منيح حواليك، طلع منيح حواليك. شايف كل قبر جديد هون؟ كل قبر في جسم عم يدعي عليك دعوة مقهورة. تفرج منيح وشوف، مو حرام الشباب تموت وانت تضلك عايش؟ بتعرف انه اصغر واحد فيهم اشرف من عيلتك وعيلة اللي نفضك؟ ها؟ مفكر البلد لإلك مزرعة بتعمل فيها شو ما بدك. نسيت انه هي البلد إلك ولا ابن حارتك ولا ابن بلدك، نسيت. بس اسمعوا لا، هي البلد إلنا غصب عن راسك وراس اللي داعمك، وهي العنجهية تبعك والبطولات بدها تصير تحت التراب، بدها تاكلها الدود. جابر. خراس يا جابر، أنا أبو ديبال. راسه لك؟ أنت أبو كلاب، أنت أبو جردين، تنبسط وبتتلذذ بتعذيب العالم وشوفة دمهم. هدول خونة. مو أنت اللي بتقرر إنه هدول خونة لأنه معك كم أزعر وشوية سلاح. اسمعوا لا، لو كان هذا بلد ما بيخلي واحد مثل حكايتك يتحكم فينا، واحد أجهل من الجهلة. لك يا جابر لازم نكون إيد وحدة، نحن بهالظروف لازم خراس خراس، ولا تعد لي الاسطوانة المشروخة تبعك تبع أمثالك. أنت عم تدافع عن مصلحتك، عم تدافع عن إحساسك بأنك أعلى من الناس وبتقدر تدوس على كل الناس. لك جابر، أعطيني رقم أبو إياد بسرعة وبدون ولا حرف. شو بدك فيه؟ لا تأخذنا شيخ الجردين، هالمرة ما حنحسن نقول لك. قديش الرقم؟ 3 9 5 5. أنا ما بحب عذب حدا، ما تخيلت أبدا يجي يوم بحياتي وأقتل فيه، بس أنت لازم تموت، لازم تموت لحتى تعيش كل هي الناس اللي من حقها تعيش. لازم تموت يا أبو نبال. ولأول مرة بحياتي إيدي ما حترجف. الو. دنيا صغيرة يا أبو إياد وكل شيء له نهاية، وموتك قربت كثير كثير أكثر ما بتتخيل. مين عم يحكي ولا؟ أنا جابر، نسيت ولا ذكرك؟ جابر؟ أيوه جابر، بس لسه ما متت لأنه فشرت. واحد نظيف مثل حكايتي يموت على إيدين واحد وسخ مثل حكايتك. اسمعوا لا، صاحبك أبو نيبال مات من شوي وطلعت روحه الوسخة اللي بتشبه وشك. حضر حالك لأنه موتك قربت كثير. قلع يا زفت.